بني يا بني يا سنا في مقلة. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي يرفع مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه أحسن كتبك نظاما يصحح كلاما وبينها حلالا وحراما أحكام البيان ظاهر الملهام محلوس من الرياض والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد فيأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. اللهم اجعلنا من القرآن الذي لم أهلك وخاصته هذا الجلال والإكرام. اللهم إنا بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ما قف فينا حكمك أبلغ فينا قضاءك. نسألك اللهم بكل اسم ولد سميت به نفسك أنزلته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا دماء أحزاننا ودماء أحلامنا ذهب همومنا ودموعنا سائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا بالحلال وأسكننا بالضلال ودفع به عنا النقم وأغدر علينا به النعم وجعلنا به عند الجزاء من الفائزين عند النعماء من الشاكرين. اجعلنا ممن استهوته الشياطين فزولته في الدنيا عن الدين فأصبح من النادمين وفي الآخرة من الخاذلين. اللهم إننا هذه خصمك طيبة خالصة مقبولة مباركة على من قرأها وسمعها وأمن على دعائها. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حتى على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى النخلة قالت يا ليتني قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها لا تحزني قد جعل ربك تحتك جليا. هزي إليك بجذع النخلة تساقط أن أكلم يوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فليا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت
أمك بغية فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويلا للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون يوم في ضلال مبين وعندهم يوم الحسرة قضية أمرهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. ما شاء الله. هذه هي الشروق هذه هي. نشكركم على اهتمامكم وبارك الله فيكم. بارك الله. لا تشجيع علينا ما نخبيش عليك بيسك. امين يا بعفات. امين. يا بني يا بني يا سنا في مقلتي أنت أولى في الحشا من مهجتي